ولا سبيل إلى عبادة الله تعالى إلا بمعرفة مراده، ولا يمكن الوصول إلى معرفة ذلك إلا بقراءة كتابه والتلقي عن رسوله صلى الله عليه وسلم. وطريق ذلك هو العلم بالقرآن والسنة، ولذا كانت العلوم الشرعية أفضل العلوم وأجلها، لأنها توصل إلى العلم بقرب الله تعالى. ومن فضيلة العلم أن الله تعالى أشهد أهله على أجل مشهور عليه وأصدقه وأفضله، وقرن شهادة أهل العلم بشهادته عز وجل وبشهادة الملائكة الكريم عليهم السلام. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأهل العلم هم من يعرف كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم، ويعلمون أنه الحق دون سائر الناس، ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وتشتد هذه الناس لأهل العلم لأنهم يبصرونهم ويرشدونهم ويفتونهم في أمور دينهم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وأهل الذكر هم أهل العلم بما أنزل عليهم السلام، وأهل العلم هم أهل الخشية خصهم الله تعالى بها من بين سائر الناس. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك والحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز حكيم. قال ابن مسعود رضي الله عنه ورضوا عنه: كفى بخشية الله علما وكفى بالاقتران بالله جهلا. وفضائل العلم كثيرة ومزاياه عديدة لا يحيط بها كتاب ولا يحصيها مقام، وكل البشر يحبون الانتساب